Donc, la deuxième partie de TP numéro 3, clignoter une LED. Donc, l'exercice numéro 2, écrire un programme ou un assembleur sur un pylade qui fait clignoter une LED connectée à la broche RB0 du port B lorsque nous pressons le bouton et l'éteindre lorsque nous le relâchons. Donc, la partie là, درنا le programme qui fait clignoter une LED. Donc, راح نديرو نكملوا البروغرام يسمح toujours qui permet de clignoter une LED toujours. بصح هذه المره يستنى ندخل البوطون بوسوار معناتها نكليكي على البوطون بوسوار تاعي باه يشعل يشعل لا لاد وتبقى تكلينيوتي داكوغ. المره الاولى في ليكزارسيس الاول درناه يشعل ديما ما يكونش ديبون لونطري، بصح المره هذه رايحين ندخلوا لونطري. دونك كي نكليكي انا على البوطون بوسوار تاعي يبدا يكلينيوتي يشعل ويطفى لا لاد تشعل وتطفى لا لاد. كي نحي يدي من كي نطفي البوطون تاعي البوطون بوسوار يحبس كما تاع الطوموبيل نفس البرانسيب داكوغ. دونك سي بور سا قلت لكم البروغرام الاول راني نسحقو داكوغ. دونك حاجه برك غومارك برك بلي لو بوطون بوسوار كي نكونيكتيهم مع الميكرو كونترولور يخدموا لوجيك نيجاتيف. واش معناتها كي نكليكي انا على البوطون بوسوار راهو هو زيرو لوجيك ماشي ان، مش كيما ليلاد كي كونيكتيو مع الميكرو كونترولور سون كابلي اون لوجيك بوزيتيف معناتها كي تكون ان يشعل لي لا لاد. بصح لي بوطون بوسوار العكس كي نتكا عندي زيرو في البور هذيك في البيت هذاك داكوغ. دونك هذه غومارك اي مهمه جماعه. دونك نشوفوا علاه مهم. دونك عندنا لوبجيكتيف تاعنا راح نكتبوا هذا البروغرام اون اسامبلور. دونك راح نشوفوا شي هما المراحل. دوك المراحل ديما كيما درنا المره الاولى يقعدوا نفسهم يتعاودوا. اول حاجه ندير لونتير تاعي نكتب لا ليست اكسيتيرا لي ديريكتيف باه ندخل البيبليوتيك نتاع الميكرو كونترولور ونعرف الميكرو كونترولور. ومن بعد نبدا لا بارتي ليتاب دينيسياليزاسيون. دونك قلنا ديما نبدا بلي فيشي دونتات نكتب لي دو لين هادو ديما كي نبدا نبروغرامي داكوغ. عندي ليست في هاو الميكرو كونترولور تاعنا اللي نسحقوه. يا اخي قاعدين تشوفوا في ليكرون مليح بيان. وندخل ثاني انكلود باه يعرف هذه الفيشي هذا كي كونتين البيبليوتيك نتاع البيك هذا يعرف لي ريجيستر تاعو لي زادريس اكسيتيرا داكوغ. قلنا ثاني نزيدوا هاد لي 3 لين هادو كيما قادرين نستغناو عنهم باسكو هنا جوست رانا قاعدين نديرو في سيميلاسيون برك يعني مش راح نديرو رياليزاسيون. دوك تقدروا تستغناو عنهم وما يكتبلكمش ايرور. دوك حنا نديرو هادي دونك اور 0 هنا باه نقول بلي لادريس كي عاود يدير الريسيت تاعي يرجع ل 00 لادريس 00. من بعد نقولوا جو تو ديبي تاعي باه يروح للديبي تاع البروغرام. والاورغ هذه معناتها لادريس تاعي اللي تبدا بها البروغرام تاعي معناتها راهو يسحط لي في لادريس 10 داكوغ. دونك هذه كيما قادرين نستغنى عنها. انا علاه نديرها لكم باه نتعلموا كيف نكتبوا كيما يقولوا على لي نور. نكتب البروغرام تاعي اون اسامبلور. نرجع ديزولي برك دونك قلنا لا بارتي انيسياليزاسيون. هنا كي نرجع البروغرام كي نرجع ليكزارسيس تاعنا. دونك في الانيسياليزاسيون راح نكونفيغوري لي زونطري اي لي سورتي. وشو هما اسكو هنا راح ندير لي سورتي برك ولا لي زونطري برك ولا واش راح ندير كوم بروميير كونفيغوراسيون على حساب ليكزارسيس هذا. الو لي زونطري كيف عدوي نديرو دي زونطري ودي سورتي. تري بيان. هنا راح ندير لي زونطري ولي سورتي. علاه في المره الاولى درنا غير لي سورتي باسكو هنا راح ندير غير لا تاعي ولا لا تاعي راهي برونشي في لا سورتي. بصح هنا رايحه نقرا بوطون بوسوار معناتها هذه اونطري راح تدخل لي لونطري هذه باه بيها
نكوموندي لا لاد تاعي ولا لاد راهي برونشي كوم سورتي. دونك هنا لازم في لا كونفيغوراسيون تاعي ندير نكونفيغوري البور ا كوم اونتري باسكو هي اللي راح نبرونشي فيه البوطون بوسوار، والبوطون ولا البور بي نبرونشي نكونفيغوريه كوم سورتي باسكو راح نكونيكتي فيه لا لاد تاعي. دونك لا لاد راح نبرونشيها في الار بي 0 والبوطون بوسوار راح نبرونشيه في الار ا 0. كما نقدر نخير اي بيتا، انا هنا برك حددت برك ار بي 0 كوم اونتري كوم سورتي بليتو، ار ا 0 كوم اونتري. داكور. دونك اون فا كونفيغوري اول حاجه نبداوها ابخي ما نديرو لينيسياليزاسيون تاعنا بالانتيت. دونك ندير لينيسياليزاسيون شي هي لازم نكونفيغوري لي زونتري اي لي سورتي. دونك نكونفيغوري البور ا. وش الحاجه اللي تسمح لي نكونفيغوري البور ا كوم اونتري ولا كوم سورتي؟ قلنا بريس ا. تري بيان. بريس ا هو الريجستر اللي يسمح لي باه نكونفيغوري البور ا نقول له كوم اونتري ولا كوم سورتي. قلنا كي نحط 1 معناتها راهي اونتري، وكي نحط 0 معناتها راهي سورتي. ديما قلنا انبوت اوتبوت مدوره او 0، الانبوت اي 1 باه ما ننساش. دونك كيما قلنا البور ا راهو فيه 5 بيت، ما عندوش 8 كيما البور بي، عنده 1 2 3 4 5 البور ا. داكور. دونك راح نقول انا البور ا هذا راح تهمني ال 0 راح نديرها كوم اونتري. دونك نحط فيها 1. داكور. كما نقدر ندير الاخرين 1 باش ما يهمونيش لي زوتر بيت. دونك انا تهمني ار ا 0. داكور. باه نكونفيغوري نعاود ديما باه نكونفيغوري لو بيت ار ا 0 كوم اونتري لازم نروح للبريس ا le bit correspondant نحط فيه 1. داكور. خلصنا من البور ا كونفيغورينا لونطري تاعو بلي راهي اونطري، نعاود نروح للبور بي باه نكونفيغوري الار بي 0 كوم سورتي. دونك الار بي 0 واش نحط فيها؟ نحط تريس بي نحط فيه 0 في الاول. تري بيان. باقي نديروهم 1 والباقي تحبي تخليهم 0 تخليهم 0 ما يهمونيش، حطيهم كامل 0. داكور. ما يهمونيش، تهمني غير البيت الاول. داكور. كيما كل مره قلنا مادام رايحه نروح للتريس ا وتريس بي واش ندير؟ لازم نروح يخي بالكم باللي لا رام راهي شوفوا باللي في الاول ولا في الثاني. تري بيان. لا رام تاعي راهي مقسمه اون دو بونك ا 1 اي 0. داكور. دونك تريس ا وتريس بي ديما نعاود الغاشي اللي ما جاش معنا المره اللي فاتت. تريس ا وتريس بي راهي في لاباج 1. دونك مادام في لاباج 1 نروح للستاتيو نقول له روح لي لاباج الاولى على حساب الار بي 0. داكور. دونك نحط في الار بي 0 1 باه نروح لاباج الاولى. يعني نبقى نعاود هكا باه الغاشي اللي ما حضرش معنا يا. دونك نحط في الار بي 0 1 باه نروح لاباج الاولى. هاي الار بي 0 تاعي واحد. قلنا الانستركسيون اللي دير لي الشي هذا هي بي اس اف اف بي. دونك الاف هي ستاتيو والبي هو ار بي 0. بالطريقه هذه معناتها راح نحط في الار بي 0 1 باه تسمح لي نروح لاباج الاولى. داكور. كي يكون عندكم سؤال تقدروا تدخلوه. دونك قبل ما نروح نكونفيغوري تريس ا تاعي وتريس بي نكتب فيهم لازم نروح ساع لاباج الاولى عن طريق ستاتيو ريجستر ستاتيو. داكور. ندخل تريس ا ندخل فيها الان باه نقول باللي لونطري ار ا 0 والبي ندخل فيه دي 0. دونك تعرفوا كيف ديروا تشارجيو ريجستر درناها المره اللي فاتت. كي تخلص كي نشارجي تريس ا وتريس بي لي فالور تاعهم من بعد لازم ندير الار بي 0 نرجعوا لاباج 0 هذه تولهوا لها. داكور. بيسك انا كي خدمت في لاباج الاولى باه بدلت تريس ا وتريس بي دونك خلصتهم راني بدلت القيمه تاعهم. دونك نسحق البور ا والبور بي. والبور ا والبور بي وينهم؟ راهم في لاباج 0. دونك كي نخلص من لاباج 1 لازم نرجع للستاتيو تاعي الار بي 0 تاعو 0 باه يرجع لي البونك 0 باه نقدر نيتيليزي البور ا والبور بي. داكور. ما تنساوش هذه باسكو هذه كاين بزاف اللي ينساوها تخرج لكم ايرور ومن بعد تحصلوا فيها. دونك
نعاودوا المراحل نكونفيغوري لي بورت تاعي ا و بي باه نقول بلي الا راهي اونطري والبي والبورت بي تاعي يكون سورتي. ما ننساش ستاتيو نحط فيه لي فالور باه نروح المره الباج الاولى والمره الباج الثانيه بليتو زيرو. دونك خلصنا لينيسياليزاسيون تاعنا كونفيغورينا لي زونطري لي سورتي. دوك نروحوا للخدمه الاساسيه. ديما نرجعوا لشي هو المطلوب مني نكتب البروغرام كيف كلينيوتي اون لاد على حساب البوطون بوسوار تاعنا. دونك معناتها كي نكليكي على البوطون بوسوار دونك في الاخ ا 0 في البيت اخ ا 0 راح تحط لي 0 بس قلنا راهم برونشي نيجاتيف. دونك كي نقرا انا لا فالور في الاخ ا 0 نقراها 0 نروح نقول له شعل لي دير هذاك السيكل تاع شعل وطفي الكلينيوت شعل وطفي لا لاد. داكا كي يكون لا فالور تاعو تختلف عن الصفر او هنا ويطفي ما يشعلش خلاص لا يدير اي حاجه ويبقى يبوكليا يبقى كل مره يعاود يقرا هاد لا فالور. الا كان لقاها زيرو او يعاود يشعل لي لا لاد يستنى شويه يعاود يطفيها يعاود يشعل يستنى شويه يعاود يطفي ويبوكلي كيما درنا المره اللي فاتت كلي بوكل في قلب بوكل. نزيد يعاود يطلع ديما كي يخلص منه يعاود يطلع يتيستي الاغ ا 0. اذا كان لقاها زيرو هاو يعاود يكلينيوتي. اذا كان لقاها 1 يعاود يطفي. دونك هذا هو الاورغانيغرام. داكوغ. دابا كنشوفوا في الاخر نشوفوها في ستاتيو ولا في هذيك دوبلي في ريجستر الاخر. واش تشوفي؟ شوف الريزلت تاع اسكو يشعل ولا يطفي. دوك نعطيكم كيف تشوفوا الريزلت. داكوغ. دونك انا واش معناتها واش راح ندير؟ راح نتيستي سي ار ا 0 تساوي صفر دير لي كلينيوتي لا تاعي سينو يرجع يعاود يقرا ما يدير والو. كي يكون سينو ما يطفي لي ماشي بيسكو حنا في الكلينيوتمون درنا يطفي ويشعل بعد. كي تكون ار ا 0 تساوي واحد ما يدير والو ويعاود يبوكلي. كي قلنا كاوتو هذه تسمح لي باه يرجع ايتيكات معينه باه يبقى يبوكلي فيها. راني درت ليتيكات تاعي مثلا تيست. هاي التيست تاعي ويني عاود كل مره يتيستي لي سي ار ا 0 تساوي 0 كلينيوتي لا لاد سينو يروح لي كاوتو يبقى يعاود يتيست. داكوغ. دونك هذا هو الالغوريثم اللي راح نتوما ديروه اون اسامبلور. دونك واش هي الانستركسيون اللي دير لي سي في لاسامبلور على حساب الميكرو كونترولور تاعنا 16F84A هي بي تي اف اس. هاني نروح لكم لي جو دانستركسيون تاعكم قلنا عليها نقولوا لي جو دانستركسيون تاعكم ديما يكونوا معاكم. ها عندكم هذه وعندكم هذه الاولى واش دير لي BTF-SC FB. Si le binième bit du registre F est égal à 0, alors l'instruction suivante est ignorée. Une instruction NOP exécutée à la place. واش معناتها؟ معناتها كي تستي لي البيت B من الريجستر F كي يلقاه 0 واش يدير؟ ما يكزيكوتيش الانستركسيون اللي وراه يروح للانستركسيون اللي وراها. دونك مثلا عندي تستي درت بي تي اف اس اف بي وراها مثلا كتبت موف حاجه وراها كتبت مثلا بي سي اف ستاتيو مثلا. واش تروح تكزيكوتي لي؟ ما تكزيكوتيليش الموف تروح تكزيكوتي لي الانستركسيون الثالثه. فهمتوها؟ وي وي. دونك كيما هنا عندي سي ار ا 0 تساوي 0 تروح تهبط لهنا الانستركسيون خي في لاسامبلور لين باغ لين تكزيكوتي الاولى زيد تكزيكوتي الثانيه اكسيتيرا. هنا كي تلقى الريزلتا تاعي هذه بالبي بالانستركسيون هذه بي تي اف اس سي هذه كي تلقى الريزلتا باللي راهي 0 ما تروحش ما تكزيكوتيش الانستركسيون اللي وراها تروح اللي وراها. داكوغ.